يعطيك العافية. الله يعافيك. انت كنت موجود وقت اللي تصاوب بشار؟ ايه. احكي لي ايش صار؟ اول شيء كانوا عم بيلعبوا بالطابه، راحت الطابة على الشارع العام بساحة سعد الله عند مفرق ال MTN. هو راح يجيبها، شابين على الميتور طايرين يعني بسرعة عالية، ضربوه، قلبوا هو وياه، بعدين راحوا يعني بعد ما تقلبوا طلعوا على الميتور وراحوا، لا اسعفوه ولا شيء. ما حاولوا يسعفوه؟ لا، لا. شافوه انه وقع؟ ايه شافوه يعني، بعدين راحوا، بعدين نحن شلناه ركبناه بالتاكسي وجبناه على مشفى الرازي. حبيبي الحمد لله على سلامتك، احكي لي ايش صار معك هلا؟ كنت رايح اجي، كنا عم نلعب طابة، كنت رايح اجيب الطابة. بالحارة وين؟ عند شركة ايه. ايه كنا رايح اجيب الطابة، ام عدت هي صارت تحت الباص هي. ايه هي قطع الباص، بدي اركض اجيبها، قام عدي ميتورين. عليه شخصين؟ ايه قام ضربني، طب هو انا اتقلبنا انا وياه، ايه وركبوا وراحوا. يعني ما اسعفك؟ لا. تركك وراح؟ ايه.